أيها الفضلاء، لا يشك عاقل ولا يرتاب لبيب أن القرآن الكريم أنقذ البشرية من غوايتها وضلالها وتدهورها أخلاقيا واقتصاديا وسياسيا. جاء دستور القرآن فأبطل طواغيت الفساد، وأخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، وجاء نظامه بالعدل والحكمة مع غاية السماحة والوسمة. ولا خير البشرية إلا في اتباع القرآن، ولا منقذ لها ولا مغيث إلا بالعمل بالقرآن. هو المحرر الذي أسعد الخلق في دنياهم وأخراهم، وهو المنجد الذي انتزع الناس من ظلام الكفر إلى نور الإيمان. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك تخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.